تصدق في لعبة كانت راح تغير عالم الألعاب للأبد. شركة بليزرد اشتغلت عليها سنين، وكانوا يتوقعون إنها تكون أنجح لعبة بتاريخهم. اسمها بروجكت تاي، لكن فجأة انلغت بالكامل قبل ما تنزل. السبب؟ اللعبة صارت معقدة أكثر من اللازم، وما عجبت حتى المطورين نفسهم. والصدمة من بقاياها أن ولدت لعبة ثانية اسمها أوفر واتش. تابعني لو تحب قصص الألعاب الغريبة.